هو السلام عليكم أعزائي التلاميذ، عزيزتي التلميذات، ومرحبا بكم في تسجيل آخر في إطار الفروض، الفرد رقم جوج، الدورة الأولى concernant chapitre 2 les facteurs édaphiques et leur relation avec les êtres vivants. كيف ما تحت طلب مجموعة من التلاميذ أنني نخدم معكم دي زيكزامبل الفروض. جيت اليوم باش نكمل معكم سلسلة ديال الفروض اللي كنت بديت معكم. لا بلوبار بارتي اللي كنت خدمت معكم ديال لا ريستيتيوشن دو كونيسونس، يعني ديك لا بارتي الاولى ديال استرداد المعارف اللي كتكون على 5 نقط، وبزاف ديال التلاميذ قالوا لي عافاك تخدمي معنا لا بارتي الثانيه اللي كتكون على 15 نقطه، يعني 15 نقطه شي حاجه مهمه جدا ديال الريزونمون سيانتيفيك اي لا كومونيكاسيون ايكري اي غرافيك. دونك هاد لا بارتي هادي غنخدم معكم واحد ليكزامبل ديال واحد الامتحان الا تبعتو معايا من الاول حتى الاخر لا فيديو. سوي سيغ سيغتان راهي تحت لك ان شاء الله باذن الله واحد من هاد الفروض اللي تنخدم معاكم. كونوا اكيدين، كون اكيد متاكد انا واحد من هاد الفروض ولا بيان سور غيكون نفس الاسئله غير كتختلف. مثلا التمرين اللي غير لك فيه شي حاجه، راه الا فهمتي هادشي اللي غادي نخدم معاك في هاد الحصه هادي راه غادي تجيب لا نوت باذن الله. تبعوا لا فيديو من الاول حتى الاخر، ولا اول مره غيشوف لا فيديو ما خسرتي حتى شي حاجه. غدير سبسكرايب ودير ابوني باش هكا اي حاجه حطيتها جديده توصلك. بزاف ديال التلاميذ كنلاحظ انهم تيتفرجوا وما تيديروش ابوني سبسكرايب، ما خسر والو، ما خسرتي حتى شي حاجه. بغيتي تستافد، بغيتي انا نكمل معاك، شجعوني انا باش نكمل معاكم. كناخذ من وقتي باش نعطيكم نتوما الوقت نخدم معاكم. شجعوني اكثر واكثر وديروا دي لايك، ما خسرتي حتى شي حاجه، ما غتقلعش من جيبك. دير دي لايك باش هكا تعم الفائده على جميع التلاميذ والتلميذات ويطلع لهم الفرض وكل شيء يستافد وكل شيء ان شاء الله يجيب لا نوت. هادشي اللي بغينا وبغيتم كاملين اعزائي التلاميذ، بغيتكم تجيبوا احسن نقطه. ومن ديروا الفرض قولوا لي لا نوت اللي جبتو تفرحوني حتى انا كنفرح. وغنبداو على بركه الله، ما نكثرش عليكم، بغيت انا غير نفرح معاكم ونفرح بكم اكيد باش تجيبوا دي بون نوت. بزاف ديال التلاميذ الفرد الاول قال لي بيان سور بالمساعده ديالكم باذن الله عز وجل انهم جابوا ان بون نوت، الحمد لله، هذا من فضل ربي. دونك غنبدا على بركه الله معكم. بالنسبه لهذا الفرد هذا تيحتاج لا ريبونس، بغيت نقولها لكم اورالمون. واحد التلميذ قال لي استاذ عفاك واش تكتبي لي ريبونس تورينا كيفاش الطريقه باش نجاوبو. اختاريت انني ندير بيان سور نجاوب لكم احسن من انني نقوله اورالمون، راه سهله باش نقول اورالمون، ولكن اختاريت انني غندوز غناخذ واحد، تاخذوا ورقه وستيلو نتوما، غناخذ انا واحد الورقه وستيلو باش نوريكم لا ريبونس كيفاش تجاوبوا، كيفاش تمثلوا لا تيكستور دو سول انسي دو سويت. دونك بالنسبه لهنايا بعدا نشرح لكم السؤال وغندوز نوريكم كيفاش. لا كيسيون الاولى كتهضر على texture du sol. Un agriculteur a prélevé un échantillon de son sol pour analyser sa structure. Il contient 60 grammes de limon et 20 grammes de sable et 20 grammes d'argile. Le tableau ci-dessus montre les différentes plantes que l'on recommande de cultiver en fonction de la texture du sol. Donc هنايا شنو قالوا لي؟ واحد الفلاح بيان سور خدا واحد لي شونتيون، خدا واحد العينه من التربه ديالو وبغى يعرف لا تيكستور ديالها، بغى يعرف القوام ديال التربه ديالو اللي عنده في الارض ديالو. دونك خدا ولقى فاش عبرو هذا لقى 60 غرام عنده في الليمون من الطمي، و20 غرام ديال الرمل، و20 غرام ديال الطين. هذا هو العبار اللي حسبوا، داكوغ. دونك هنايا عطاونا واحد الجدول، عطاونا لي ديفيرونت تيكستور وشنو هما لي بلونط لي كونفونابل باش انها تزرع في هاد لي تيكستور. مثلا بحال التربه اللي كتكون طينيه، شنو هما انواع ديال لي بلونط لي بيان سور يمكن لينا اننا نزرعوا فيها. كاين بزاف ديال لي بلونط مثلا ليمينوز، سابلو، اكيليبري، داكور. هنايا في الكيستيون الاولى قالك ديتيرميني كي بلونط لاغريكولتور بور كولتيفي سور سون سول. قالك اش من نوع ديال النباتات ممكن ان هذا الفلاح يزرع في داك التربه ديالو، داكور. يعني الا قلتي مثلا قلتي تربه طينيه ولا قلتي رمليه ولا قلتي justifiez votre réponse. علاش؟ باش انك justifier votre réponse on va appuyer sur le tableau et le triangle de texture. عندي triangle texture اول حاجه باش نعرفوا اش من نوع ديال التربه ممكن لهذا الفلاح يزرع، اش من نوع ديال التربه خصنا نعرفوا بعدا اش من نوع ديال التربه عنده، داكوغ. هنايا عطيني
بيان سور عطيني شحال عنده 60 غرام 20 غرام 20 غرام، خصني نحول هادو لي بالغرام خصهم نحولهم بورسونتاج باش نقدر نمثلهم. غنوريكم الطريقه كيفاش كنمثلوهم فهاد التريونغل. غادي نمثلهم في هاد التريونغل هذا. ملي غنمثلهم في التريونغل ديك الساعه غادي نعرف لا تيكستور. ملي غنعرف لا تيكستور غنجي لهنا نيشان نقول فوالا لا تيكستور ديال السول ديال هاد الفلاح هذا شنو عنده. هاد لاغريكولتور غتكون وحده من هادو. اون فوا غنعرف وحده من هادو اوتوماتيكمون راه غنعرف لي بلونط كو لون بو كولتيفي، غنعرف شنو هما النباتات اللي يمكن لينا نزرعو في هاد لا تيكستور. دونك بقاو معايا من الاول حتى الاخر، انا غنوريكم لا ريبونس ديال هاد لا كيسيون كيفاش نمثل لا تيكستور ونكمل. دونك اجابه على السؤال الاول، باش نعرفوا بعدا لا تيكستور خصني نحسب. دونك عطيني هذاك السول ديال داك لاغريكولتور الكونتيان شحال، عطيني فيه 60 غرام ديال هاش ديال الليمون. خاصني نحسب البورسونتاج ديالهم. عطيني فيه 20 غرام ديال الصابل، وعطيني فيه 20 غرام لارجيل. هادو اللي بالغرام خصني نحولهم البورسونتاج. هذه اول حاجه، نوريكم الطريقه باش نحولوا البورسونتاج. بالنسبه للطريقه خصني ندير المجموع ديال هادو كاملين، المجموع ديالهم هو 100 غرام، يعني اوتوماتيكمون المجموع 100 غرام. دونك هذا 100 غرام الكوريسبوندون غندير علاقه ثلاثيه ل 100%، كيمثل ليا 100%. انا مثلا شحال باغي هنا؟ باغي غير 60 غرام، يعني اكس، يعني بيان سور البورسونتاج ديال الليمون. دونك بالنسبه لليمون شحال تيمثل اون بورسون؟ تيمثل ليا 60 مضروبه في 100 مقسومه على 100، شحال 100 مع 100 تعطيني 60%. يعني الليمون تيمثل ليا 60%. دونك هذا بوغ الليمون. بنفس الشيء بالنسبه للصابل. الصابل حتى هو غندير نفس الطريقه، وغتلقاوه انه دونك 20 مضروبه في 100 مقسومه على 100 اللي غيساوي ليا 20%. بالنسبه للارجيل البورسونتاج ديالو حتى هو غادي ندير 20 مضروبه في 100 مقسومه على 100 يساوي ليا حتى هو 20%. يعني هنا حسبت النسب مئويه، يعني الليمون تيمثل ليا 60%، الصابل تيمثل ليا 20%، لارجي تيمثل 20%. هذه اول حاجه غتكتب. دونك في الورقه ديالك هذه اول حاجه غتوري الاستاذ. راه هذا السؤال تعطى عليه 4 نقاط ماشي غير هكا، غتوري الاستاذ ديالكم كو انك راه عارف تحول من الغرام للبورسونتاج. دونك هنايا حولت من الغرام بورسونتاج. دابا غنجيو الطريقه ديال كيفاش نمثلوا هاد لي ديفيرونت. هنايا عندي هاد لي ديفيرونت غادي نجيو نمثلهم. ديجا انا عندي هاد سميتو غيكون عندك في الفرد هاد دياغرام تاغينير تكستولير اللي هو الاخطوط الثلاثي القوام التربه. غادي نجيو نمثل فيه. الطريقه ديال التمثيل غنبدا معاكم نوريكم الطريقه ديال التمثيل. غادي نمثلوا اول حاجه اللي هو الليمون. شوفوا معايا، راه بزاف ما كيعرفش يقرا بعدا هاد الدياغرام هذا. هنا عندي لارجيل، هنا عندي الليمون، وهنا عندي الصابل. هاد الخط هذا اللي متقطع هنا كاينه 100%. يعني هاد الخط هذا اللي غيكون هكا غادي يمثل فيه لارجيل. شوف انتما كتشوفوا اول حاجه كاع بلا ما يدير لي انا هاد الخط المتقطع غادي نعرف. اون فوا تنشوف هنا 100 على 100 وقريبه لارجيل غنعرف ان هاد الخط هذا اللي داير بحال هكا نيشان راه غنمثل فيه لارجيل. هنايا تنشوف 100 على 100 ها هي قريبه للصابل، يعني هاد الخط هذا غادي نمثل فيه الصابل. وبالنسبه لهنايا 100% قريبه لليمون، يعني هاد الخط هذا هو ديال الليمون. دونك غادي نمثل اول حاجه قلنا 60% ديال الليمون. غنمشي الليمون ها هو الخط ديال الليمون غنمشي ل 60. فين هي 60؟ ها هي فوالا كون فوي 60 هي هذه. داكوغ 60 شحال بقات لي؟ خاصاني 40. داكوغ بالنسبه للليمون الا لاحظتوا ها هو الليمون. الطريقه بسيطه اللي غنوريكم. ها الليمون هو هذا شاد ليا هاد الخط هذا وشاد ليا هاد الخط هذا. شفتوه؟ ها هو الليمون شاد هاد الخط هذا وشاد هاد الخط هذا. هاد الخط الاول تنمثل فيه داكشي اللي عطاني البورسونتاج.
ما تبقى باش نكمل 100% كنمثلو في الخط الثاني. يعني هاد 40 غنمثلها في هاد الخط هذا. يعني شحال بقى ليا؟ بقى ليا 40 باش نكمل 100. دونك غادي نمشي وغادي ندير بهذا الشكل هذا. هانتوما صافي 60 مع 40 غنكون مثلت ليمون. ندوزو غنمثلهم دي كولور ديفيرون باش يبانو ليكم. ندوزو دابا للصابل. الصابل قالوا لنا لارجيل، غنمشي للصابل. ها هو الخط ديال الصابل، فين هي 20؟ غنمشي ل 20. ها هي 20. شحال خاصني 80. 80 قلنا فين غنمثلها؟ شوفوا معايا، ها هو الصابل قلنا شاد هذا الخط هذا. ديما كل واحد تيشد جوج خطوط، هذا الخط هذا وشاد هذا الخط هذا. الخط الاول تنمثل فيه القيمه اللي عطاوني، ما تبقى تنمثلو في الخط الثاني. ها هي 20. شحال خاصني 80. دونك غادي نمثل كما فويي. ها هي غادي نمثل في 80. صافي هنا غنكون مثلت. هنا غنكون مثلت الصابل. باقي ليا لارجيل. غنمشيو لارجيل. ها هو الخط ديال الصابل ديال لارجيل باردون لارجيل. دونك هنايا عندي 20. ها هي 20. شحال خاصني 80. غنشوف لارجيل شنو شاد ليا هذا الخط. ها هو شوف، ها هو مثلت فيه. الخط الثاني هو هذا، يعني التتمه داكشي اللي بقى لي غنمثلو في الخط الثاني. يعني 80 هما غادي نمثلها. يعني جاتني النقطه هنا. شوف هاد 3 النقط خصهم يتقاطعوا لك في نفس النقطه. الا ما تقاطعوش لك في نفس النقطه عرف اولدي وبنتي راك غلط. صافي دونك الا لاحظتوا هنايا فهاد النقطه، الا تعطات لكم غتعطي لكم هنا ليمينو لا ليمون فان، ولكنها محدين بالضبط. في الفرد راه عطينكم هاد لابارتي كلها غير ديال التربه الطميه. يعني هنايا كاجابه على السؤال، كإجابة على السؤال الأول، هنا غادي تمثل أول حاجة غادي تمثل ليه، ماشي تعطى 4 النقاط غير هكا. وكإجابة على هذا السؤال الأول شنو غادي نديرو؟ بالنسبة bien sûr en justifiant votre réponse les plantes. هنا قال quelle plante l'agriculture pourrait cultiver sur son sol. les plantes peuvent، بما أن هنايا لا تكستور راها تكستور اللي هي lumineuse، يعني la plupart des légumes. هنايا لي بلونت كإجابة على السؤال. لي بلونت les plantes pourraient l'agriculture cultiver sur son sol. Cultiver sur son sol. Pardon, non. Sur son sol. Ouais. Bien sûr. La plupart. La plupart. يعني مختلف الخضر. La plupart des légumes. علاش la plupart des légumes? Pourquoi? Donc justifiez votre réponse. علاش؟ car bien sûr car la texture de son sol, car la texture du sol est la texture ديال le sol ديالو هو et نكتبوها بكولور ديفيرونت. la texture ديال le sol ديالو et les meneuses. et les meneuses يعني التربه اللي هي تربه طميه. صافي علاش؟ حنتاش وغدير هنايا فواغ باش يشوف الاستاذ فوا دياغرام.
صافي. دونك هذا la réponse. Donc les plantes pourraient l'agriculture cultivée sur son sol هي la plupart des légumes. يعني مختلف انواع الخضر. علاش؟ حيت الا رجعتوا للتمرين غتلقاو ان هاد التربه هنا متنه كاع مختلف مختلف هذيك اللي بالغرام حولناهم بورسونتاج، حولنا هذيك لي بورسونتاج اللي درنا. ها نتوما راني ديجا مثلتهم لكم هنايا. خرجت ليا في بيان سور لا تيكستور ديال لو سول، القوام ديال التربه اللي عند هاد الفلاح هذا ليمينوز. دونك اوتوماتيكمون غنمشي داك لو طابلو غنشوف التربه اللي فيها لا تيكستور ليمينوز، غتلقاو اش من انا شنو بيان سور لي بلونط لي كونفونابل بور كولتيفي هما لا بلوبار دي ليغوم. صافي غتقول لا بلوبار دي ليغوم كار لا تيكستور دو سول اي ليمينوز، يعني التربه اللي هي فوغ دياغرام اللي مثلتي فيه. وغتكتب حتى هاد لي ديفيرونت هاد لي بورسونتاج كيفاش حولتيهم تما غتكتبهم. جيسبر انه يكون واضح. ندوزو دونك بالنسبه للسؤال الثاني، غابي سكو سي ليميس، يعني شنو التعريف ديال الذبل. بالنسبه كتعريف الذبل ماتيير اورغانيك ديكومبوزي بار لي اورغانيزم كي فيف دون لو سول. هذا هو التعريف. يعني الذبل ما هو الا ماده عضويه بيان سور محلله ولا مفككه من طرف كائنات كتعيش في التربه، من طرف كائنات تعيش في التربه. يعني هذيك البقايا ديال الكائنات الحيه مثلا بحال البقايا ديال الاوراق ولا الحيوانات داكشي كيتم تحليلها من طرف لي ديكومبوزور، من طرف المحللون. وهذا التحلل ديال الماده العضويه تيعطينا سكون ابل ليميس الذبل. نمشيو للسؤال الثاني اللي هو calculer la capacité de rétention d'eau pour les deux sols. عندي دو تيب ديال لو سول، جوج الانواع ديال السول اللي عطيني في التمرين. عطيني سول غيش اونيميس، يعني واحد التربه اللي هي غنيه بالذبل، وسول بريفي ديميس واحد التربه اللي هي يعني ضعيفه، يعني ما فيهاش الذبل. قال لنا حسبوا لا كاباسيتي دو ريتونسيون. بالنسبه لا كاباسيتي دو ريتونسيون اللي هي القدره على الاحتفاظ بالماء، القدره على الاحتفاظ بالماء، كندير العلاقه هي الاولى في ار اللي تيكال في موان في جي اللي هي في 2 موان في 1. بحال كتبتي هذه ولا كتبتي هذه سي لا ميم شوز. بالنسبه لا كاباسيتي دو ريتونسيون هذيك الكميه اللي كتبقى مثلا في هذا التمرين التربه، هذيك الكميه الماء اللي ضفنا في الاول هي في صافي، وهذيك الكميه اللي هبطت ليا في داك بيان سور منين تقطرات لتحت هذيك الكميات الماء هي في جي. هذاك الماء الانجذاب اللي هبط لي لتحت في لي بروفات داكشي اللي كيهبط راه هو في جي. يعني غنمشي وغنكتب هنايا غنكتبوا العلاقه، وهنا السول غيش اونيميس، وهنا قلنا عندي جوج الانواع ديال السول تما، سول بريفي ديميس. بالنسبه للسول غيش اونيميس بالنسبه للفي ها هي في ار اللي تيغال. بالنسبه للفي الكميه البدئيه اللي ضفنا هي 30 مليلتر. دونك غندير 30 موان في جي الكميه اللي هبطت ليا الا لاحظتوا في التمرين غتلقاوها هي 4، يعني هنايا اوتوماتيكمون هي 26 مليلتر صافي. بالنسبه للسول بريفي ديميس بالنسبه للفي ار اللي تيغال نفس الكميه الماء المضافه في الاول هي 30 مليلتر. بالنسبه للكميه اللي هبطت ليا في لي بروفيت في التحت هي 10، يعني اوتوماتيكمون هنا 30 ناقص هي 20 مليلتر صافي. هذه بالنسبه لكيفاش نحسب. واحد التلميذه كانت قالت لي في الكومونتير في استاذه ورينا كيفاش نحسبوا. ها كيفاش تحسبوا لا كاباسيتي دو ريتونسيون اون نو. نمشيو دابا قال لك كومباري لي ريزولطا. دونك بالنسبه للسؤال 3 قال لك كومباري بيان سور اونتر لي ديفيرونت تيب دو سول. غنديروا واحد comparaison ou bien comparer les résultats obtenus. يعني les résultats obtenus donc sol إلا لاحظتوا sol riche en humus la capacité de rétention pour sol riche en humus est supérieure que celle d'une sol privé d'humus. يعني أن القدرة على الاحتفاظ بالماء بالنسبة للتربة اللي فيها الذبل كتكون أكبر من وحدة ما فيهاش الذبل صافي. قد ما كان ليمس في التربه قد ما ان القدره على الاحتفاظ بالماء كتزاد صافي. دونك هادشي اللي غادي نكتب هنايا ديجا راني كتبته.
Donc, on observe que la capacité de rétention du sol riche en humus est supérieure que celle du sol privé d'humus. نكبر. J'espère أن la réponse تكون باينة وواضحة. Donc هذا pour la question 3 وعليه 3 ديال النقاط. نمشيو لا كيسيون 4 ديدوير لا بروبريتي د ليميس، يعني انطلاقا من هنا شنو الخاصيه اللي كيمتاز بها الذبال، شنو تيدير لينا اوتوماتيكمون الى اوغمونط بيان سور لا كاباسيتي دو ريتونسيون، كيرفع من القدره على الاحتفاظ بالماء. دونك اجابه على هذا السؤال هذا جاوبت. دونك هنايا لا بروبريتي دو ليميس اوغمونط لا كاباسيتي دو ريتونسيون دو سول، تيرفع من القدره على الاحتفاظ بالماء. هذاك اجابه على السؤال 4. السؤال الاخير كي لو سول ايديال بور لا كرواسون دي بلانت، شنو هو احسن نوع ديال التربه من هاد جوج يعني اللي مزيان بور لا كرواسون، يعني مزيان لنمو النباتات. اي بوركوا جوستيفي فوتر ريبونس دائما. بالنسبه للسول اللي احسن هو لو سول اللي بيان سور غيش اون ايميس، حيت كتعرفوا ان ليميس الذبل تيزيد كيرفع من لا فيرتيليتي دو سول، كي اوغمونطي لا فيرتيليتي دو سول، كيرفع من الخصوبه ديال التربه. وهنايا لاحظتوا الاميليور او بيان اوغمونطي لا كاباسيتي دو ريتونسيون، كيرفع ليا من القدره على الاحتفاظ بالماء. يعني لو سول ايديال بور لا كروسونس دي بلانت هو لو سول سي لو سول غيش اون ايميس، هو هذاك التربه اللي هي كتكون غنيه بليميس. علاش؟ كار ليميس améliore la capacité de rétention ou bien augmente la capacité de rétention كيرفع ليا من القدره على الاحتفاظ بالماء. par conséquence l'augmentation du rendement agricole صافي. ولا par conséquence il augmente la fertilité du sol. دائما ليميس راه كيرفع ليا من الخصوبه ديال التربه. دونك هنايا اعزائي التلاميذ كيف ما طلبتوا مني، ويعني واحد تلميذ استاذه عفاك الا ما عطينا لي ريبونس واخا كتكون شويه د الخدمه، انا خصني نبقى نكتب ونصور هنا وهنا، ولكن ماشي مشكل. ليسونسيال هو اننا نعطيكم لي ريبونس اكزاكت كيفاش كيتكتبوا انسي دو سويت، وتجيبوا دي بونوت. هذا هو الاساس تاعنا. تنفرح وكنتمنى لكم حظ موفق اعزائي التلاميذ عزيزاتي التلميذات، ونتوقف معكم هنايا الى حصه مقبله باذن الله. الا قلتوا لي مازال زيدنا يعني نماذج اخرى من الفروض، ما عنديش مشكل. جي في لو بلو بوسيبل باش انني نزيدكم نماذج وجيبوا 20 على 20. وحظ موفق مره اخرى جميع التلاميذ والتلميذات.